السلام عليكم. فيديو جديد، نتمنى يلقاكم بصحة جيده. المهم لقيتوني هذا الصباح يلا خارج باش غنمشي نصور لكم واحد الوليدات ديال ال cane corso. المهم شو راه جاي في هاد العقبة هادي، راه سخفت. المهم اخويا بقاو معنا، حنا غادي نمشيو عند السيد وغادي نشوفوا كل شيء ان شاء الله. المهم هو راه كنصيفط ليه غير التصويرات ديالهم. المهم ما نحرقوش المراحل، خلينا تنمشيو عند السيد ونشوفوا البياسات، الكليبات كيفاش دايرين عنده ان شاء الله. يلا خليكم معنا. هانتوما الاخوان، حنا غاديين عند السيد، خليكم معنا. غاديين في الطريق دابا وغادي نصوروا لكم الكليبات. ما عرفتش واش الصوت يتسمع مزيان دابا مع البرد ولا لا. المهم خليكم معنا تنوصلوا عند السيد، نكملوا معاكم ال vlog. المهم الاخوان، كما وعدناكم وقلنا لكم بان راه غادي نجيو لكم نصوروا لكم وليدات ديال ال cane corso كما قلت لكم في الطريق وداكشي. المهم ها انتم الوليدات اخوتي، راه الام ديالهم وريها لهم هنايا. ها انتم الاخوان، الام ديالهم هي هذه اللي كتشوفوها، راه عندها شحال عندها في السن ديالها اخويا؟ عامين. قال لكم مولاها راه عندها عامين دابا كما كتشوفوا. وكاينه هاد النتيوه ديال المالينوا اخوتي كما كتشوفوا. والوليدات راه هما هادو اخوتي، راه جايين واحد تيشمشم فينا، ما عرفنا واش ذكير ولا نتيوه كما كتشوفوا تبارك الله. قول لي شحال عندك من ذكر وشحال عندك من نتوه في هاد ال portée هادي؟ دابا بقاو اربعة ذكوره وجوج نتاوي. كما سمعتوا الاخوان، راه قال لكم بقاو اربعة ذكوره وجوج نتاوي. شكون ورينا، قول لنا شحال اللي باقي عندك تباع واللي ما تباعش. دابا اللي غتشوف فيهم دابا قدامك هنا 8. 8. جوج تباعوا البارح في العشية، فيهم هاد الذكر تباع وحيد هذا، هادو هما اللي تباعوا دابا. ها انتم اخوتي كما كتشوفوا هاد الوليدات هما اللي تباعوا دابا. هاد الكير هادو بجوج ذكوره؟ لا لا. هادو بجوج ذكوره مشاو. كما كتشوفوا الاخوان، راه جوج ذكوره بجوجهم مشاو، بقاو هادو اخوتي راه فيهم النتيوات وفيهم الذكوره. اللي بغى شي حاجة راه مرحبا والف مرحبا. وبالنسبة للثمن في الخاص ولا تقولوا الناس مباشرة؟ مرحبا، كيقولوا 5000 درهم، واللي بغى شي حاجة نصايبوا معاه. المهم كما كتسمعوا الاخوان، راه قال لكم 5000 درهم، واللي بغى شي حاجة كما قال لكم راه غيتصاوب معاه. المهم اللي كنضمن لكم انا الاخوان، راه لا ما كان شي حاجة محرره ما تنجيش نصورها، راه كنصيفط ليا التصاورات ديالها وعجبوني ديال الوليدات وداكشي علاش خلاني انني نجي عند هذا السيد هذا، وراه كان كيتواصل معايا قديم. المهم الاخوان راه كما كتشوفوا راه السلعة باينة على عينيكم. والمهم ها تصور لهم النتيوه باش يشوفوا الام على الطبيعة ديالها كيفاش دايرة. فولكا سميتها الفولكا، انتم كما كتشوفوا اللهم بارك راه في صحة جيدة. سميتو كما كتشوفوا les cages اللي داير ليهم راه شي حاجة top الاخوان. راه دخلنا عنده عقمنا ايدينا، داير التعقيم في الارض وفي اليدين، يعني اخوتي اللي دا شي حاجة راه غيديها نقيقيه تبارك الله. وهادشي اللي هذا خويا ولد سلطان bon pedigree سلطان. اللهم بارك. وبقى جوج بياسات كحلين، بقى ذكر ونتوى. اللهم بارك اخويا، راه شي حاجة خوتي top ديال ال top. انا غنهز لكم شي وليد ولا نتيوه باش تشوفوه. ها انتم شوفوا التشراك كيفاش داير. ها انتم اللي بغى الشراسه والقباحه خوتي كما كتشوفوا. ها انتم اللهم بارك. المهم الثمن راه غنعاود نكرروا لكم، وراه غنخلي لكم النمرة ديال السيد، راه ماشي النمرة ديالي الاخوان. راه شحال من واحد كيمشي غلط في هذه القضية، كنخلي النمرة ديال مول الكليبات كيبدا يعيط لي على اساس انني انا راه ما حاطش لكم النمرة في هذا الفيديو، راه غنحط لكم غير النمرة ديال مولاهم. ومهم اخوتي الله يدير الخير، راه غنضرب لكم دويره هنايا باش تشوفوا les cages اللي داير هنايا تبارك الله. هذا السيد راه مولوع، راه عنده هاد les cages هنايا، وعنده cage اخر عاوتاني قال لي ديال واحد الكليبه راه ما كايناش حتى هي. ها انتم كما كتشوفوا جوج ديال البلايص ديال الكليبات كما كتشوفوا، راه داك الشيء عنده نقي. ها البلاصة اللي داير فيها الكليبات كما كتشوفوا الغرس وداك الشيء نقي، يعني الكلاب راهم في صحة جيدة، راه ما تيطلعش عندهم اخوتي البراني كما كتشوفوا. وها انتم ها الوليدات خرجوا دابا، راه غنديروا لكم معاهم واحد الفيديو كل واحد وبوحدو تبارك الله كما كتشوفوا. ها انتم راه actifs وفي صحة جيدة. ها انتم الاخوان، ها انتم شي حاجة راه top ديال ال top. واش هذا الذكير ديال المالين ولا انت والو؟ حتى هي باغا تبيعها. حتى هي تبيعها وخلينا هذيك وصافي. قول لي الثمن ديالها شحال؟ هذه درهم. المهم الاخوان اللي بغى هاد النتيوه هادي ديال المالينوا كما كتشوفوا راه باغي مولاها فيها درهم، يعني 1000 درهم. اللي بغاها. مرحبا والف مرحبا الاخوان. كما كتشوفوا ها انتم اخوتي التوقيفه ديال الودنين كيفاش دايرة، شي حاجة top اخوتي. هز لهم شي واحد كحل وبين لهم، راه باقيين الاخوان راه ما مقطعين ما والو. هانتوما كما كتشوفوا ها انتم بقى كما قال لكم ذكر واحد اللي كحل اللي باغي شي حاجة راه مرحبا والف مرحبا. اللهم بارك. انا بعدا عجبوني الاخوان وشي حاجة top اخوتي. ها انتم اخوتي واحد النتيوه حتى هي راه هي في الكحل، اللي عاجبو الكحل وباغي تولع بالكحل، ها الكحل الخوت، الكحل ما تيشد فيه العين اخوتي. ها انتم كما كتشوفوا وانتيوا ها انتم راه كتبان بحال شي ذكير تبارك الله. ها انتم كما كتشوفوا الجبده ديال الكليب. شحال عندهم دابا في العمر بالضبط؟ دابا 47 يوم بالضبط. اخوتي راه قال لكم عندهم 47 يوم بالضبط. لا والله لونسينا والله بداو دابا الله بانوا. المهم الاخوان اللي عليا انا كنمشي نضرب لكم الطريق اخوتي باش نصور لكم فيديوهات، نتوما عليكم غير ب les likes و les partages ديالكم باش المحتوى يطلع، ومازال ان شاء الله نمشيو نصوروا لكم les races اخرين. ها انتم عاوتاني كيفاش كتشوفوا البياسه كيفاش دايرة تبارك الله اللهم بارك. المهم اخوتي راه غيكون الفيديو ديالنا سالا دابا، وتهلاو ليا في راسكم والله يعاونكم و bye عليكم. الله يحفظك خويا. ها انتم نديروا لكم اخر اطلالة على الوليدات. هاد النتيوه اخوتي ديال المالينوا راه باغي فيها 1000 درهم، وبالنسبة لهادو راه 5000 درهم مقابله للتفاوض. الاخوان اللي بغى شي حاجة راه يدخل عنده يعيط للسيد، غنخلي لكم النميره ديالو. ها انتم كما كتشوفوا الوليدات كاملين تبارك الله actifs تيلعبوا. ها انتم كيجيو يعضوا لينا في يدينا وفي رجلينا. ها انت اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك اخويا، راه عندك السلعة داوي على راسك. مرحبا بي، راه نقادو معاك. مرحبا، راه كيسكن السكنة ديالو راه سباته والذهب، راه تعيطوا ليه تجيو عنده راه ما كاينش المشكل، راه يتعامل معكم الاخوان. يلا تهلاو ليا في راسكم و bye عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.